الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين. امين. لا اله الا الله عدد الدهور. لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور لا اله الا الله عدد الدهور لا اله الا الله عدد امواج البحور لا اله الا الله عدد النبات والشجر لا اله الا الله عدد القطر والمطر لا اله الا الله عدد لمح العيون لا اله الا الله خيرا مما يجمعون لا اله الا الله من يومنا هذا الى يوم ينفخ في السور بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر الم تر كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لبالمرصاد فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن واما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن كَلَّا بَل لَّا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمَ وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لُّمًّا وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا كلا اذا دكت الارض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وانى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه احد ولا يوثق وثاقه احد يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فدخلي في عبادي ودخلي جنتي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير حسبي الله وكفى سمي الله لمن دعا ليس وراء الله المنتهى اللهم فرجك القريب اللهم سترك الحسين اللهم معروفك القديم اللهم عبائدك الحسنة اللهم عطاءك الحسين الجميل يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم